امي قلبي عند ابويا ابو صحابي مالينا الخير يسهلوا الملايين. بو بو بو، تشوف ليا الفر المنفر، بو بو بو، يا رب. واش كتشوف هاد الكر؟ وعرفتي ونشدك وتح نزلق فيك 100 سنتيم ديالي. لمياء ومن لا يعرفها، واحد الاخت دارت واحد الضجة كبيرة هاد الايام في المغرب وفي السوشيال ميديا الاخوان، حيث انها كتوريك كل شيء وكل شيء، المفاصيل ديالها والعوالم ديالها والجغرافيا ديالها كامله، وما توريكش المنطقة الورائيه، حيث انه بزاف ديال الناس او بزاف ديال المستعملون العادة الجهرية كيتسناو غير امتى ترجع marche arrière او الدور الى الوراء باش يشوفوا الهردوزيه المخفيه. منذ سنوات وهما كيتسناو، وشحال هما غير كيتسناو ديك الهردوزيه باش تبان ليهم، باش يشوفوها ويتمتعوا بها، باش يسدوا واحد القفل ولا باش يسدوا واحد الحفرة اللي كانوا مشغولين بها بزاف. فالاخوان يعني بزاف ديال الناس يعني خصهم يشوفوها، ما عرفت علاش انايا بالضبط باغيين يشوفوها وكيتسناو غير امتى تدور marche arrière، واخا هي راه normalement زعما راه عادية عطل العرق، ولكن لا هذه بالضبط ضراتهم في راسهم، خاصهم يعرفوا شنو كاين تما. المهم الاخوان في الفيديو هذا غادي تشوفوها الاخوان، اييه غنشوفوا الهردوزيه ديال لاله لمياء. المهم قبل ما نبداو تنساوش ديروا لنا like و subscribe باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. الدراري يلا تشاو، نخليكم مورا ال intro. دابا انا خرجت عرفت. لا حول الله، الحلب الحلب الحلب. المليح هادشي هذا، المليح صح. انا غادا وهاد الراجل حاضي، ما عرفت مين الراجل. لا انا غادا والراجل حاضي كبير هذاك في العمر. مال الراجل ومالك انت خارجه بديك الحالة، اما الراجل سكتي خلينا ساكتين. الراجل راه عليه وعليك، وما كنتيش شاد ديك الكاميرا كنا دار لك داكشي ديال الزقلق داكشي اللي ديال لك داك خونا. ديك الشوفات اللي دار فيك ماشي ديال وا خونا، راه مشاو عليه فين وباقي كيحاضي باقي كيشوف، فهمتيني؟ وتنقول لك والله الا عندك الزرب هذيك الكاميرا بعدا هزاها، اما راك ديك داكشي ديال شي النينجا، تعرفي مني كيفاش تقبس، كيفاش خونا جعر فت والله ما حضيتي فرك تفرقوك بالرب. بريوه بريوه بريوه، شو مع قلبي تحدي جديد اللي غندير واقي الشمس ديالي اللي كيحميني من الشمس، اللي حيت هذا هو اللي كيجي لي مع البشرة ديالي، كيحميكم من الشمس، الشمس ما كتشد لكم حتى شي حاجة. دابا بريوه بريوه بريوه، دي معاك وحده المدى. كلشي الاخوان حقق الحلم ديالو، وكلشي حقق الحلم ديال المغاربة كاملين اللي هو يشوفوا السكاسوكه ديالها الاخوان، وكلشي وصل داكشي اللي كانوا المغاربة كاملين باغيين يوصلوا ليه. ولكن حنا مازال الاخوان مازال في الانتظار، ولكن كاين واحد شوية ديال الامل، واحد شوية ديال الهردوزيه غتشوفوه الاخوان، وكنوعدكم غتشوفوها، تسناو واحد شوية ان شاء الله. المهم كما شفتوا الاخوان كاع الناس في هذا البحر هذا في هذا العام هذا شافوها الاخوان. تخيل معايا واحد الاخوان كاع متبعها كاع وشافها، ما فراسيش بانه راه شاف واحد الحاجة، واحد العملة اللي هي نادرة جدا، اللي بزاف ديال الناس كيتسناوها متى يشوفوها، هو شاف كتب لي زعما حاجة عادية. وشوف لي دابا الاخوان الناس فين واصلين دابا، شنو ولاو كيتسناو، شنو ولاو كيتسناو الاخوان، كيتسناو يشوفوا الهردوزي ديال واحد خيتي في انستغرام. لا حول ولا قوة الا بالله. يا خوتي حلم تحقق، ترر ترر ترر، enfin شفت اللي نعشاق، ترر ترر ترر، وانا وعلى هردوزية، ترر ترر ترر، نشدها نزلقو فيها، ترر. غدا وكتزعم غا صبروا الخوت، راكم عارفين غير البداية اللي كتكون صعيبه، من بعد راه كتولف ان شاء الله. الدراري غادي تولف وغادي توريكم الهردوزيه كامله، test ride. الدراري ما كاينش داكشي، غتوريكم كلشي. غير هي دابا مع الله باديه مسكينه وكذا، فهمتي؟ داكشي جا صعيب شي شوية صراحه، وانا زعما كنحس بها وعارفه بانها مازال ما مرتاحاش، ولكن صبروا معايا ترتاح شويه. شوفوا نتوما ما عليكم تفاعلوا معاها ووريوها بانها هي احسن influenceuse، الفوله فولوسوره. المهم احسن influenceuse هي هذيك باش تحليها وتورينا الهردوزيه ونبلوكيو هذيك الساعة صافي. المهم الاخوان ديروا هذه الخطة هذه وكونوا هانيين، غادي نشوفوا الهردوزيه ان شاء الله. يا خوتي حلم تحقق. صبر، واش هكا دايرة من اللور؟ ما تستاهلش هاد الضجة هادي كامله. هذا الراجل اللي شافها وراه بصح كيف ما كان الحال راه ما تستاهلش هاد الضجة هادي كاملة وهاد البلبلة هادي كاملة اللي عليها صراحه. انت مالها؟ شنو عندها تما؟ واخا تكون عندها تما دبابه، انت مالها صاحبي؟ ما بنادم كلشي كيتسنى غير امتى يشوفها ولا عرفت. الضجة على والو، الضجة على والو، دايرة الضجة حيت على ود داك الحماس، حيتاش ما كتوريهمش ديك البلاصه، كتوريهم les hanches. ذاك الراجل حقق واحد من الاحلام ديالنا. واش شوف لي على الاحلام عند المغاربه، عندهم واحد الحلم اللي هو بسيط، باغي يشوف غا الفر والمنفر ديال لالا لمياء، صافي هادشي اللي باغي يشوف. ما باغي ينجح في حياته، ما باغي يصوفي والدي، ما باغيش، ما باغي والو، باغي غير يشوف السوكه، سوكه ديال لمياء، مسكوكه ديالها، صافي بارك عليه. اش بغى مازال؟ واه الاحلام الاخوان، درات الظاهرة ديال تحقيق الحلم. راه بصح الاخوان ترى كلشي ولا حقق الاحلام ديالو، كلشي وصل داكشي اللي بغينا حنا نوصلوا ليه، يشوف لالا لمياء، فهمتيني؟ صراحة واحد الحلم الاخوان اللي كلشي حققوه، زعما بقينا حنايا اللي بقينا مازال ما حققنا هذا الحلم هذا، ولكن دابا غنحققوا واحد شويه. يا خوتي حلم تحقق. العز العز، تا حنا الاخوان حققنا الحلم ديالنا واخيرا بعد معاناة طويلة وبزاف ديال الكشايف، اخيرا شفنا الهردوزيه مازال. والصراحة الاخوان ما كتستاهلش هاد الضجة هادي كاملة، الصراحة ما كتستاهلهاش، ما يمكنش. دابا كيفاش دابا هاد الشيء هذا صافي في الاخر صافي كنت كنتسناك شي حاجة، زعما شي حاجة زعما تفرقع تما، شي بوم زوي، شي حاجة صدقاتها عادية بحال كاع المنتج كيحسب لي زعما داكشي تكون على شي شكل قاب، على شكل ديال شي نجمه، شي حاجة صدقاتها هردوزيه عادية كما عادة انا كنتسنى شي حاجة زعما. ولكن واخا هكاك المهم شفناه، المهم ترقنا واحد المسمار. شحال هادي وحنا مبرزطين، شحال هادي وحنا كنفكر كيفاش غادي تكون وكنقولوا لا خصنا نشوفوها، ولكن اليوم مازال كتاب لنا الله نشوفوها. فهذه احسن حاجة الاخوان في هذا الشيء هذا كامل. فالمهم تحية لكاع الناس اللي كانوا صابرين معنا من الاول باش انهم يشوفوا هذه الهردوزيه هذه كاملة. المهم قولوا انتم الراي ديالكم شنو بان لكم، واش تستاهل الضجة هذه كاملة ولا ما تستاهلهاش؟ انا بعدا كنقول صراحة ما بين وبين، فهمتيني؟ المهم بعدا كاين واحد النتيجة بعدا زوينة بعدا صراحة، فهمتيني؟ واخا ممكن بعدا واحد شوية ديال النتيجة، فهمتي؟ quand même بعدا ماشي بحال عاوتاني. المهم بصحتكم الدراري. المهم شوفوا بشوية عليكم، بلا ما تكثروا الصوم، بشوية صافي، فهمتيني؟ المهم راه خليو الجهد شي حاجة واحدة اخرى، فهمتيني؟ راه كاين ما يدار، هادي راه ماشي شي حاجة عاوتاني. المهم ديروا اللي عليكم المهم الاخوان وصلنا لاخر الفيديو، كنتمنى انه يعجبكم، ما تنساوش ديروا لنا like و subscribe للقناة باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. الدراري يلاه تشاو حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.